احلى صينيه بقلاوه بدون مبالغه. النتيجه هتطلع وهميه وبمنتهى السهوله، مقرمشه وشاربه الشربات حلوه قوي وطعمها حلو فوق الخيال، خطيره حقيقي. بصوا الجمال، وسهله جدا، وعايزه اقولك هتتنسف نسف. سامعين القرمشه؟ وتقدري تحشيها اي حشوه انت تحبيها. اصابع البقلاوه بصوا زي الكتاب ما بيقول، حلوه جدا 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 ومظبوطه وسكرها مظبوط. يلا بينا على طول نخش على الوصفه. انا معايا لفه من الجلاش، هاخدها واحطها في فوطه واسيبها على جنب، ويا ريت اللفه دي تكون فريش عشان الورق بتاعها يكون سليم ومش مقطع. هنحطها على فوطه عشان ما تنشفش. وهجيب معايا حوالي نص كوبايه من السمن السايحه على حسب ما احتاج، ممكن تستعملي على فكره سمن على زيت زي ما انت عايزه. وانا جبت عصيان شيش طاووق ولفتهم مع بعض عشان الف عليهم. هبتدي اجيب ورقه ورقه وهتنيهم بالنص. هجيب ورقه ادهن نصها بس بالسمنه، وهجيب النص التاني وهقفله عليها وهدهنهم برضو بنفس الكلام. السمنه دي هي سر القرمشه والتوريق. هجيب بقى العصايه، هبتدي الف لفه صغيره، لفه كده، وهبتدي احط بقى الحشوه بتاعتي. انا حاطه حشوه مكونه من فول سوداني، وكان عندي شويه مكسرات من السنه اللي فاتت حطيتهم عليهم، وشويه جوز هند، بس كده. وفي شويه زبيب على فكره انتوا هتشوفوه. وهبتدي الف كده وكشكش زي ما انتوا شايفين، سهله جدا جدا جدا. وارص في الصينيه. هعمل واحده تانية. هبتدي برضو ادهن نص الورقه واقفل النص التاني عليها وادهنها برضو كويس قوي. اهم حاجه الدهن ده، هو ده سر التوريق والقرمشه. هبتدي الف لفه صغيره واحط الحشوه بتاعتي زي ما انت عايزه بقى احشيها، فول سوداني بس اللي انت عايزاه. وهلف كده وابتدي اكشكش بقى بايديا. اهم حاجه بس تكون الحشوه ناعمه مش خشنه عشان ما تقطعليش الورق وانا بحشي. بس كده. انا هكمل. هجيب بقى بقيه السمنه اللي فاضت معايا ادهن بيها الوش. اهم حاجه السمنه دي، هي دي اللي بتخلي البقلاوه بقلاوه. وطبعا كل ما كانت سمنه بلدي كل ما طعمها كانت احلى بكتير. هبتدي بقى اقطع الصينيه دي كمان قبل ما تخش الفرن زي ما انتي شايفه كده، وادخلها على فرن متسخن لدرجه حراره 180 عشان تاخد تسويه مظبوطه، تطلع عندك بالجمال ده. انا كنت عامله معاكم الشربات التقيل. الشربات التقيل ده معمول ازاي؟ كوبايتين سكر على كوبايه ميه، واسيبهم يغلوا على النار لمده 10 دقايق، وقبل ما يغلوا اعصر عصره ليمونه واحط كيس فانيليا بعد ما اطفي النار. بس كده. وهسيبها تشرب بقى الشربات بتاعها كده وتبقى بالجمال ده. زينيها بقى زي ما انت عايزه او ما تزينيهاش خالص، هي قمر زي ما هي، مقرمشه وحلوه. بصوا الجمال، ولونها حلوه قوي، طالعه مظبوطه جدا جدا يعني. صدقيني انت بعد كده مش هتعملي غير بالطريقه دي. مقرمشه بس مش محجره، حلوه كده وجميله. وتقدري على فكره تحشيها كمان كنافه. حمري كنافه واحشيها بيها وبألف هنا.